مرة أخرى نحن لا نشك في حسن نواياكم، كما لا نشك في قصور رؤيتكم ومحاماتكم ومحاباتكم لبعضكم البعض، تكريسا لشهار أصبح عنوان لحكومتكم: المغرب لنا لا لغيرنا. قلتوا لنا احنا حكومة كنشتغلوا ما كنتكلموش، بمعنى حكومة خرساء زيزونة، ونحن لا نرى أثرا لعملكم، إذن نحن شعب أعمى وهذا ما يفسر ربما علاش انتما هنا. 22 مليار سنتيم خصصتو هاد السنة للنهوض بالأمازيغية، ما شفنا والو بغينا نعرفوا فين تصرفات وكيفاش؟ الناس كتقول صرفتوها على مكاتب الدراسات والجمعيات اللي تابعة لكم، بغيناكم تشرحوا لنا السيد الوزير حيثيات هذا الكلام، خصوصا أنكم برمجتوا 30 مليار هاد السنة، بغينا نعرفوا أيضا فين غادي تمشي وعلى من غادي. شكرا السيد النائب المحترم، انتهى الوقت. صححوه؟ بلاتي بلاتي. قلت بأن هاد العام تبرمجات 30 مليار السيد الوزير لهاد السنة، بغينا نعرفوا أيضا فين غادي تمشي وعلى من غادي تصرف ثاني؟ ثم الحفلة اللي منظمين في الخميسات والشابيطوهات الفارهة واش حتى هي أيضا محسوبة على صندوق النهوض بالأمازيغية؟ ثم أشنو هي المخرجات ديال هاد الحفلة ديال الشابيطو؟ احنا بغينا واش غادي تخرج طبعا تعلنوا على مطلب ترسيم السنة الأمازيغية، نحن لا نريد أمازيغية الشابيطو السيد الوزير، احنا خليونا غير في الخيمة ديالنا، نحن نريد أمازيغية المجال، بغينا خميسات الشغل وخميسات التنمية وكفى من تبديد المال العام باسم الخميسات وباسم الهوية، شكرا. شكرا، تعقيب إضافي آخر، تفضل السيد النائب المحترم.